اشوفهم تاني ان شاء ولا لا؟ الله هتشوفيهم ان شاء الله. تهدي ان شاء الله، ربنا يعوضك انا مش بالسلامه. مهم، انا عايزاهم هم يعيشوا. ان شاء الله. ارجوك اعمل حد، ربنا ما يوري لحد العذاب اللي احنا فيه. معاكي، انا متفق. انا مش بستعطف حضرتك، بس انا بستعطف اللي كانوا واقفين على البتاع ما عندهمش ضمير، ويجوا في الاخر يقولوا لك ان البتاع كان مقفول واحنا اللي دخلنا غلط. يعني نكون احنا والعربيات اللي قبلينا. ده احنا لو كنا اول الاتوبيس ما كناش حد فينا نجي. معلش انا عارف. انا اعمل ايه دلوقتي؟ انا عايزه بابا وماما، مش هقدر انا اعيش من غيرهم. لا ان شاء الله هيقوموا بخير واحنا بنراعيهم واحنا عارفين. ومفيش فلوس هترجع اللي راحت. لو الحكايه حكايه فلوس ما كانش حد ده. مش موضوع فلوس ابدا، انا متفق. مفيش فلوس هترجع اللي راح ولا هتطفي النار اللي جوه الواحد. لا معلش ان شاء الله، وهتقومي بالسلامه، وان شاء الله الوالد والوالده هيقوموا بالسلامه انا اتمنى ذلك. لا حاضر. اتمنى يخيب ظني. ان شاء الله بس انت هدي نفسك كده، بس انت عشان تقدري تقومي بالسلامه وتقدري تراعيه. فانت كنت اتمنى ان ماما تراعيني. ان شاء الله. اتمنى ان ماما وبابا هم اللي يراعوني. لا ان شاء الله، لا انت اللي هتراعيهم وهم بخير ان شاء الله، وهيقوموا بالسلامه. واكيد معلش، لا ان شاء الله. والرعايه يعني المستشفى سواء هنا او هناك بيقوموا بكل واجب، وان شاء الله يعني في اي حاجه ناقصاكي باذن الله